ديال الشيبس. وايفون كيشارج؟ ايفون كيشارج. اه صافي، جيب لي الاخر. نجيب اخر. واخ. انا زاد 200، نشوف. واخ. اعطيني ابراهيم، اعطيني هذه la taille 46 في الجيلي. اهلا وسهلا الحبيبات، فنات الغزالات، البنات. live من هنا تل 5:30. مرحبا والف الف مرحبا بكم في live ديال التخفيضات، و bien sûr عندنا الجديدة البنات. غنقدروا نديروا live بالنهار و live بالليل. live ورا الفطور المهدي مع في جديدة حبيبتي ندى. البنات تتجمعوا تتجمعوا تتجمعوا. اش غنقول لكم؟ واحد الجمله. دير 46، يلاه. 48، راه كاينه 46 صح. هذا جاني. يلا كبيدات ديالي، موديلات رائعين، موديلات فنين باثمنه زويونه، اثمنه غزاله، اثمنه فنه. ويا مهدي دغيا، راني باغا، راني بديت ال live. يلا ما عنديش، الله المستعان. الله يحفظكم ليا البنات، تجمعوا كبيدات ديالي بلا ما تشعل ليا التليفون ديال تيك توك، وغادي نبداو ان شاء الله. موديلات فنينه البنات، اللي بغات لبيسات باش تسافر في العيد. تحية طيبة من برشيد، ربي يحفظك ليا لاله خيتي. عرفتوا البنات، يلاه طلعت ال live كنت بخير وعلى خير، جاتني واحد ال communication وانا نتعصب، تعصبت. ما عمرني ما تعصبت في رمضان، اليوم تعصبت، اليوم تعصبت. يا ربي تسمح لينا يا ربي، ما اصلا رمضان خصو يدوز بلا عصاب والله، ولكن هذا غير كنرجع. يلا غادي نبدا بخير، داز النهار زوين، بايعين وشارين. يلا ايوا اختي، لا اله الا الله محمد رسول الله. العبايات واخا، هذوك العبايات هما اللي طرا فيهم الصداع. واخا حبيبه ديالي، يلا البنات غادي نبداو. كاينين العبايات، كاينين البنات جينات فنين، كاين لبيسات فنين متولين ان شاء الله. الخدمة والعيد وان شاء الله ال printemps راه خفيف فيك النفس، ما كاين غير اللي يعصبك اختي. شوفوا هذا message للتجار، التجار اللي كيمشيو يتشكاو عليا. تسناو نمسح الكاميرا باش نبان لكم مزيان. الله يعطيكم السر، انا ما نصلح ليكم وانتم ما تصلحوا ليا. انا ما نصلحش ليكم في الضد، ما نصلحش ليكم في الضد، وانتم ما تصلحوش ليا، لانكم انتم عندكم واحد ال système، واحد طريقه الخدمة، واحد السياسة الخدمة ماشي ديالي انا البنات. شارجي من درب غلف ساد. ها هو طفى. درب غلف ساد، صافي مشيت دري صيفط عند درب غلف جيب لك chargeur، بقاو سادين. باش ناخذ لك original. اواه. واش نجيبو لك من الحانوت ولا dépanner بهذا؟ هو ما غيشارجيش ليا ديال هذا. ما راه طافي. 150 جرام. ماشي مشكل. ولكن سادين. اقول لي شي واحد لا كان حال شي واحد. صيفط ودخل هو كيقلب. قول لي اي واحد غيلقى شي واحد، ضروري غيلقى شي واحد. والله الا لكم دينكم يا ديني. دابا انا والله العظيم الا كتكوني بخير غادا خدامه على راسك ما مسوقه حتى شي وشوفوا راه البنات المشاغل الحياة، ورمضان فيه stress بزاف. رمضان خاصك تفيقي وتجي تخدمي، وبعدا بلا ما تفيقي خاصك تفيقي بكري لولادك هما الاولين، تصايبي ليهم حويجاتهم وديهم اختي l'école، توصليهم. ولادك يدخلوا مع 9، يعني obligé خصني 8 نكون حاله عينيا، والنعاس كيجي بالليل معطل، يعني كنعس حتى 2 الليل، 2:30 كنعس ديما معطل. بعد المرات كنعس حتى 3، ولو نعس مع 4 البنات نصلي كاع الفجر والنعس، خاصني نفيق obligé مع الدراري للقرايه. راه نتوما عارفين البنات عادة فاش كديهم توصليهم تجي، خاصك تجي اختي للمحلات، خاصك تمشي اختي لدرب السلطان، درب عمر، غادا تجري تعيط مالي الكارغوات يعيطوا على السلعة، خاصك تحسبي، خاصك تبيعي وتشري ديري لايفات، يعني ما مسالياش الناس. قال لك ما عرفتش كيقولوا الناس للناس ومع القرعة في مشات الراس، ما كيفاش كيقولوا. الناس بالناس والله. ها؟ الناس بالناس والناس بالله. والله العظيم. دابا انا هو ابراهيم حاضر، ها هو ابراهيم حاضر، قول ابراهيم. والله ما كذبوا عليك. ها هو ابراهيم حاضر. دابا انا يلا غادي نبدا. والله. عيط ليا واحد ال fournisseur على دوك العبايات البنات ودوك البيلات، قال لك وقسما بالله البنات، وها هو ابراهيم هما البنات، قال لك سخفوا الناس، سخفوا سخفوا سخفوا. عرفتي شنو هي سخفوا؟ سخفوا وجديد هاد، سخفوا الناس وبكاو وما عرفتش شنو داروا على قبل دوك الاثمنه اللي حطيت لكم مؤخرا. يلا البنات يلا، وانا كاينه العباية اللي رابحه فيها 1000 ريال، قال لك ما تربحيش 50 درهم، ربحي 100 درهم والفوق باش حنا ما نسخفوش. ربحي 100 درهم والفوق ولا غنشكيو عليك les fournisseurs. شي انا راه نجيب السلعة من عندك ال fournisseur، من داك ال fournisseur، من عندك ال fournisseur، نجيب اللي بغيت وندير اللي بغيت، وانا ما كنتفرج في حتى شي واحد شنو حاط وشنو كيجيب وشحال كيبيع. سيروا بيعوا سلعتكم وسيروا ترزقوا الله، راه هادشي حرام والله، تعيب وحرام هاد التحراش وهاد الكيد، وهادشي راه حرام، راه حرام في الدين تمشي تحرشي على الناس. انا راه ما يقدر حتى شي واحد يحرش عليا، نجيب اللي بغيت. رجليا طوال حتى الشينوا، رجليا طوال طاليان وفرنسا، راه ملي كيجيبوا الناس كنمشي نتقدى. كاينه 100,000 طريقه باش نجيب السلعه، ولكن حشومه وحرام تمشي تبقاي تبكي وتشكي وتعيطوا في التليفونات وتسخفوا، لدرجة انكم سخفتوا كاع. سخفوا سخفوا، غيبوا في المحل. علاش؟ حيت انا بعت لكم واحد الموديلات على 50 درهم تربح. والله الا انت قلتي يا اختي الله يهديكم، انا عارفاكم كلكم متبعيني وكتفرجوا فيا، ولكن راه حشومه تمشي تحرشي على خوك المسلم ولا تعيطي في التليفون، حشومه. شوفوا بشحال كتبيع، واش نتوما سوقكم فين نبيع؟ انا لا بغيت نبيع انا على 1000 فرانك، بغيت ما نبيع، بغيت ما نربحش، بغيت نبيع على 1000 ريال، نبيع حتى على 100 درهم. انا شوفوا انا وضميري وانا وطريقتي التجاره، كل واحد عنده طريقته، كل واحد عنده. وتصوروا البنات عيطوا ليهم لهاد اللي فوق، قال لك غنرجعوا وهذيك السلعة كلها اللي غترجعوا غناخذها كاملة. جيبها والله. يلا والله ما تبقى عندي، غناخذها كاملة اللي غترجعوا غناخذها كاملة. وكيسحب لكم نتوما اللي مشيتوا حرشتوا عليا، انا راه ما غناخذ السلعة. قال لك نور الدين كاع ما تفقسي راسك، بيعاني براس المال كاع باش راه ناخذ اللي بغيت، راه نجيب اللي بغيت. واي حاجة قلت لكم واحد النهار قلت لكم بيض الغول نجيبو نبيعو، وبيض الغول الغابر نجيبو اختي واخا يكون في l'Indochine. حشومه تبقاو تحرشوا، حشومه وعيب تبقاو تحرشوا على خوت وانتم صايمين. قولوا بان تقبلوا بان البيبان مصفو والارزاق مختلفة، كل واحد عنده رزقه، انت عندك رزقك وهذاك عنده رزقه وانا عندي رزقي. حشومه تبقاو تحرشوا les fournisseurs على الناس. والله العظيم ها هو ابراهيم جاتني دابا مكالمة، عرفتوا تعصبت والله العظيم الا حشومه. قال لك لا ربحي 100 درهم و3000 و4000 والفوق في article اللي كاين غير هنا في درب عمر. وتصوروا البنات حنا تركيا وما كنربحوش فيها 100 درهم، حنا تركيا اللي كنمشيو لها برجلينا، وهاد الرجلين كيضربوا العقابي في تركيا وكنمشيو حتى للشينوا وما غنربحوش 100 درهم. كنربحوش حنا 100 درهم، حنا كنبيعوا بالسلعه نخرجوا وغادي نديروا live اخر، نديروا نروجوا. حشومه تبقاو تحرشوا، اش قدا لكم داك التحراش؟ والحمد لله والله ما كنلقاو الوقت فين نديروا حتى ال live، يلا بكثرة ما كنبيعوا. حشومه داك السم. شوفوا الناس نجيبوا الكيس نبيعوا. الناس البنات، الناس اللي كان le fond ديالك زوين وكتامني بالارزاق وكتامني. انا فين جيت؟ انا جيت في بلاصة ما حدايا حتى شي محل. واش انا بعيدة عليكم وفاقصاكم ولا هداكم؟ انا بعيدة عليكم، وانا جيت في حي المستشفيات، بلاصة ما حدايا حتى شي تاجر. وحشومه والله حتى حشومه تبقاو تحرشوا، عيب وحشومه. وانتم في الشهر ديال التسامح وشهر ديال الغفران وشهر ديال كلشي كيتحسب عليكم، كيسحب لكم داكشي. راه نتوما راه سيدي ربي كيشوف، راه كاين سيدي ربي فوق من الجميع. واش انا ما كنربحش؟ انا تنقولها بالفم المليان، انا كنربح، ولكن تنربح الربح اللي انا خصني نخرج سلعتي. ما يمكنش ليا نزيد انا في موديلات اللي كاينين غير جوج خطوات deux pas من هنا. كنقول لكم الصراحة حيت انا ما كنخافش، جوج خطوات كاين واحد السلعة عبايات دخلوا ديال فرنسا والتيشيرتات كنربحوا فيهم 70 5، كنربحوا فيهم 20 درهم 30 درهم، الله يجعل شي بركة. وخاصني نربح 100 درهم صحة، اما نربحش 100 درهم صحة. حشومه تمشيو تحرشوا. انا كنعرف التجار اللي عندهم النفس ما يرضاش حتى يقول لك هذا باع بهذا الثمن وهذا باع بهذا الثمن، بيعي باش بغيتي والاخر يبيع باش بغا، كل واحد حر. ها هو سمعوا ابراهيم، ها هو سمعوا ابراهيم. اقسم بالله الا كنخسر. لا السيد عيط لي، بقيت كنشوف فيه، قلت لي على خويا انا ما كنربحش، كنربح. علاش ما كنربحش؟ كنربح، ولكن ما تفرضوش عليا 100 درهم، ما تفرضوش عليا، ما تفرضوش عليا هاد الاثمنه. اقسم لكم يمينا البنات وكتاب الرحمن، وكتاب الرحمن والقران، يا ما زدت ما نقص، الا صابح الناس كلشي كيتحرك. وقال لي الناس سخفوا، سخفوا على الحوايج، حشومه كاع، عيب كاع. والله حتى عيب، طيحوا بريوسكم لهاد الدرجه. بنادم كيبيع وشري، كيترزق الله، كيطلب مولانا، طلبوا سترة مولانا، راه الدنيا دايزه. حسبي الله ونعم الوكيل، وحق الله العظيم حشومه حشومه. وانا والله العظيم البنات وكتاب الرحمن يا ما بقيت كنتفرج في حد، ما كنتبع حد، مشطونه غير مع ولادي ومحلاتي وبيع وشرا، مشطونه البنات. وهما الو ام صابرينا جابت دارت الثمن، الو غنردوا لك السلعة كامله، الو ناري غنمشيو لل clinique غنموتوا. ويلي بزاف عليكم هادشي. كيسحب لكم نتوما انا اللي درتو هكاك؟ راني الله يهدي ما خلق. هادشي اللي غنقول، والله تا بزاف، زعما كاين ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، وا بزاف، وحده غير الباكو وبوحدي وا الدكالي يا اختي. وما تنخافش انا، مشكلة ما تنخاف، قلب حديد في التجارة وما تنظلمش، وتنوري وتننصح واللي بغات شي حاجة تنقول لها جيبها منا وجيب القلب. قسما بالله الله يعطيني شي مصيبة الا كذبت عليكم. القلب حليب، اللي بغى شي adresse كنقول ليه سير شبيع وشريها انت، كاين هذا كاين، ما فيهش السم نهائيا التجاره. ونطير على ولادي، وليداتي البنات، كنوري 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 كنوري. اللي بغى شي حاجة كيصيفط لي في انستغرام ولا كيصيفط لي في تيك، منين هادي تنقول ليه هنا، منين هادي سير هنا، بشحال هادي ديري تم. ديما كنقول لهم نوضوا ديروا اللايفات، نوضوا تنوضوا تبداو تحرشوا علينا. حشومه التحراش، راه حشومه. راه انا ماشي ما كنبيع بالخساره، راه كنبيع كنربح. ولكن البنات غنقول لكم واحد الحاجه، دابا رمضان الناس مأزمه، الله يحسن العوان، الناس ما حيلتها التقضيه، ما حيلتها العيد، ما حيلتها لوليداتها، يعني كاينه واحد كتكون شوية الناس كيكونوا هكا، كيكونوا شوية غاديين على دقه دقه. يعني ما يمكنش لي انا غنجيب البياسه وغنطلب فيها 4000 ريال، قال لك ربحي في العبايات 4000 6000 ريال باش نقولوا راكي مزيانه. يلا انا قلتها اليوم، الموديلات طلعت بهم الاخرين ما بغاونيش ندير لكم داك الثمن. حشومه. اللي كنعرفها اللي عندها الدراع تبيع بواحد الطريقة زوينه، ما تادي خوك المسلم، ما تادي راسك، ربي اللي غيرزقك راه رزقك، والله ما يحيدوا لك شي واحد. انا رزقي راه ما يحيدوا لي حتى شي، واخا تحرشوا ما يحيدوا لي حتى شي واحد. اي والله يهدي ما خلق. وانا تنقولها لكم هذوك اللي سخفوا، اوا بزاف عليكم هادشي، على صحتكم تسخفوا كاع طيحوا في الارض على قبل الحوايج شراو. يلا البنات عطاوني السلعة البنات. هاد الموديل ديال la Turquie، شوفوا السلعة كاملة اللي غنطلع لكم بها اليوم كاينه غير في كازا. وشوفوا كيضرك خاطرك، fournisseur قال لي ضرني راسي، اللي عيط من هنا، اللي عيط من هنا، اللي عيط من هنا. علاش؟ قال لي خصك تهضر معاها تربح 100 درهم و150 و200 درهم، ما تنزلش على هاد الثمن. يا اختي وما تتعرفينيش مزيان في التجاره، راه ما كيحكم عليا حتى fournisseur، ما كيحكم عليا حتى شي واحد في العالم. انا تنخاف من الله اللي خلقني، والقانون تنحترمه وما تنظلمش الناس. حشومه، عرفتي واش ولا تنقول ليه ويلي بزاف هاد الربح، انا تنقول ليه بزاف، راه السلعة ما تخرجش ليا ولا الا درت هاد الاثمنه. ايوا ما علينا، الله يهدي ما خلق. يلا البنات الرباخه الرباخه الرباخه، اليوم غنفقصهم بالرباخه. المكازا ديال كازا انا نوريكم عطيني نويمرات البنات. هادي ensemble 3 pièces، اجل مهدي، هادي ensemble 3 pièces. ها انتم الحبيبات ديالي، في الليل ثاني كاين live. شوفوا البنات الموديل شحال غزاله، كبيدات ديالي 3 pièces البنات بالجويلي ديالو. هاد السلعة صيفطوا عليها، كاينه غير في كازا، صيفطوا عليها غير البنات كازا فقط. كاينه في جديدة، هادي كاينه في جديدة. لا ما بغاونيش اختي نبيع بهذاك الاثمنه، malheureusement ما بغاونيش، مع انهم ما جاوش حدايا صافي ما بغاونيش. قالت لك سخفوا، قال لك سخفوا، والله ما نكذب عليكم البنات، كنحلف لكم وانا صايمه. قال لك وحده جات سخفات، تواطات مع الارض، سخفات بحال الكرش على الماء. علاش انا كنبيع بداك الثمن حتى لهاد الدرجة؟ وانا راه تنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك، الله يزيدك سخفه في سخفه، حيت نتيا قلبك كحل خايب، غتبقاي ديما تسخفي ملي تشوفيني. ها انتم انا عارفه كلشي كيتفرج فيا ولا غيتفرجوا فيا ورا الفطور. ايوا ما تعدكم ما تصوروا مني والو. بيعه وشاريه الحمد لله، و20 عام، 22 عام طالعه دابا في التجاره، ماشي يلاه داخله ليها، راه 22 عام وانا تنبيعوش. يا ما دازو جهد منكم، دازو مع الطريق وبقيت انا. يلا البنات، حيت ما كنظلم حد. ها هي سلمى وما غتجيش الغدا، ماجده، ايمان اللي بغات شي حاجه. يلا زينب تسنى يا اختي تنكمل. هذا موديل البنات كان ب 700 درهم. شوفوا هذا 3 pièces، هذا ثلاث قطع. هذا ثلاث قطع حبايبي، كيجي غزيول، كان ب 800 درهم، غيبقى لكم ب 499 درهم. والله الا بزاف وحق الله، زعما كاين الوحيده، شو راه ما كاينش يقول لكم هذا وهذا وهذا، الوحيدة حاليا اللي كتحارب في التجارة هي انا. خلاو كي داروا ليا، ما خلاو باش بغاو يطيحوني، وما خلاو باش يطفوا لي الضوء ديالي، ما داروا جميع الحيل وجميع المراوغات وجميع التحراشات وجميع كلشي، وما صوروا والو. عرفتوا علاش؟ حيت حب الناس ما كيتشراش، حب الناس بقى تعطيو فابور، ما كيتشراش حب الناس. يلا البنات، حيت الناس عارفه كل واحد والمعدن ديالو، كل واحد vraiment le fond ديالو كيفاش داير. ها انتم البنات، شوف هاد الموديل غيبقى لكم كان ب 800 درهم، ها هو البنات وراء الفطور 480 درهم. يلا 3 pièces خطيرة ديال la Turquie 480 درهم. لا بزاف، لا اليوم ملي جاني هاد المكالمة والله تتعصبت. ابراهيم بقى كيشوف البنات حاروا، بقاو يشوف، قال لك اللي كيعيط من الشمال، سمحوا، اللي كيعيط من الشمال، اللي كيعيط من الجنوب، علاش انايا كنبيع بداك الاثمنه اللي كنبيعوا لهم؟ ما يمكنش، قال لك ما يمكنش، قال لك انا ضاراهم. علاش ضاراهم؟ حيت هما باغيين يربحوا 200 درهم و300 درهم في البياسه، وانا كنربح 1000 ريال في داكشي الغليظ والكبير. ما بغاو لا 1600 لا 70 درهم لا 50 درهم. اما داكشي ديال 10 20 درهم، هذاك الشيء راه ما عرفتش شكون صابو وما عرفتش يديروا ليا عليه. ايوا الله يهدي ما خلق. تحراشه سعيدة اختي بزاف اليوم عند les fournisseurs. شوفوا حسبي الله ونعم الوكيل، ولا كنت ظالماكم الله يجعل ربي انا يجازيني قبل منكم الا كنت انا كنظلم شي واحد في هاد ال domaine. يلا البنات 480 درهم اليوم، يسخفوا على هاد 480 درهم البنات، هاد ال ensemble الطويوله. اختي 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 اختي، ما حيلتنا لولادنا، ما حيلتنا حشومه والله. حنا خصنا نتعاونوا بعضياتنا، راه هكا خصها تكون التجاره، واحد يضربوا النفس على واحد. حنا ولاد البلاد، نمشيو لشي دولة نتقداو، شي كضربوا النفس على الاخر، ماشي نمشي نحرش على شي، شي يحرش على شي. واش كاينه ام صابرينا في المغرب كامل؟ وام صابرينا ولات وحده في المغرب العربي ماشي في المغرب. 480 درهم البنات. يلا شوفوا الموديل هذا غيبقى لكم البنات ورا الفطور، promotion فنه. مهدي. ما بغاوش اختي، قال لك لا، قال لك 100 درهم والفوق باش تكوني مزيانه. شوفوا البنات المقاسات اللي في هذه، هذا البنات طيروا عليها لانها واعره. شوفوا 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 ال survêt كيفاش دايره، شوفوا الفوقاني البنات. هذا موديل خطير البنات. انا غير تنقول لكم هاد les prix اللي تنقول لكم، انا تنهضر على راسي، عندي في كازا وفي جديده، انا تنهضر على راسي البنات. شوف 480 درهم الكبيدات ديالي، 480. هاد الموديل هذا بعناه ب 480، غيبقى لكم 380 درهم. les tailles اللي فيها البنات، تركيا دابا كندير لكم تركيا، ما جابش هذا. هو جاي. فيها البنات ال bleu marine، وفيها البنات le noir، كتجي فنه في اللبسه. Bijoux chic by ايدا، مرحبا حبيبه ديالي. امين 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 امين. لا اختي شوفي، ما كنبغوش الخير بعضياتنا malheureusement، ماشي كلشي، ولكن بعض الناس اللي مشحونين معايا بزاف، تصوروا عايشين معايا، عرفتوا انا ما طلعتش ب story كيبقاو يقلبوا عليا معاش غنخرج، ما قلت والو في story، اشنو دايره، اشنو جايبه، بزاف. رخفوا على ريوسكم شويه، لا الحياة ما كتستاهلش، رخفوا على ريوسكم شويه، الحياة ما كتستاهلش بزاف هادشي. البنات هذه ربيعيه، هذه كانت ب 480، غتبقى لكم ب 280 درهم. ها انتم 280 درهم، شوف 280 درهم. الناس مقصح مع الزمان، والله ما كاين غير مصاصين الدماء، والله ما يعقلوا عليكم. شو هادو اللي سخفوا على قبل الاثمنه دايره، والله كون صابوا الجلدة يحيدوها الناس. ما كاين زعما لا نتشطر مع هذا ولا مسكينه المراة خدامه على قد الحال وعندها وليداتها، ما كاينش هذيك الهضره، ما كايناش، نساوها. الجلابه 100 درهم 150 ما تلقاوهاش، ما كايناش. خصهم كنربحوا، ولكن الربح القانوني. بنات الشعب، خليوني حنا بنات الشعب. سيروا نتوما خذوا الناس اللي كيشريو على الربح 4000 6000، سيروا خلوا خذوهم. انا خلوا لي اختي بنات الشعب. او صابحين تحرشوا علينا كاع، سخفتو بزاف كاع حتى للدرجة تسخفي على الحوايج، حشومه كاع. صحتك ولا لك من الحوايج ولا لك من الفلوس، الصحة ديالك. ها انتم البنات، اليوم 280 درهم، 280 درهم. والله حتى كاين شي موديلات كنكون بعتو شريت فيهم، دخلت راس مالي، حتى انا كنحسب كندخل راس مالي، كنقول معليش صافي داكشي اللي بقى ربح، كندير ليه قل من راس المال، حيت انا ماشي ربح خاسره، انا دخلت راس مالي ودخلت رباحي. يلا البنات، هاكا المهدي، هادو 280 درهم البنات. Alors تبعوا ليا الرباخه. شوف ليا هاد ال cintre اللي هنايا، شوفوا البنات هاد الموديل تا هو كيجي غزال. هادي غتبقى لكم 330 درهم ورا الفطور، 330 درهم ورا الفطور يا البنات. السلعة ديال تركيا 330 درهم وراء الفطور. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، عقلي على les prix البنات. هرس دك دك شخشخ فرشخ. يلا عطيني les pantalons ديال الطاليان، اري les pantalons ديال الطاليان، عطيني داك ال cintre مهدي. مهدي حيد التليفون هاكا، هز هادو، حيد التليفون. البنات هادي فاتحة هادي كانت ب 800 درهم، هادي كانت ب 800 درهم، بقات وحده je pense، بقات وحده. بلاتي كيرجع. استناو نتاكد من هادي les tailles اللي خداو فيها البنات. البنات فيا بلا jupe، فيا بلا jupe، بعناها ب 880 درهم. والله الا ما حدك حاضيني وربي عاطيني، انا اكثر وحده محضيه بزاف. كلشي ما كاينش شي fournisseur في المغرب اللي ما كيعيطش يقول لي ام صابرين كيتشكاو منك الناس التجار بزاف. علاش كيتشكاو مني؟ على قبل الاثمنه، مع انني كنحاول نمشي نجيب شي حاجة اللي ما دايراش وما كايناش، ومع ذلك كيقول لك التريكو كيشبه التريكو. عمركم شفتوا البنات؟ عطيني تريكو. عمركم شفتوا تريكو كنتقداه من فرنسا ولا من الطاليان؟ بعض التريكوات اللي ما كاينينش كندير ليه لينا فريد درت ليه 180، تيقول لك لا حنا راه شرينا بحالو كيشبه ليه، خاصنا نبيعوه ب 5000 حيت كيشبه ليه، وراه ماشي بحالو غير كيشبه ليه، زعما كاين la maille، قال لك هذيك la maille وديك la maille ما خصنيش تبيع بداك الثمن. او تابعيني، انا راه نموت ونبقى بحالكم، انا راه العكاز. شوفوا البنات، شوفوا البنات، شوفوا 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 هذه ensemble la taille اللي بقات 48. شوفوا البنات هذه ensemble انا مقيومه عليه ب 680 درهم، غتبقى لكم ب 550 درهم. هاي غتبقى لكم مقيومه عليا ب 680، هذه غالية البنات، انا شاريه واقيلا غتكون مقيومه بكثر، شاريه بشي 65 دولار. هاي غتبقى لكم ب 550 درهم la taille 48، solde واعر la taille 48 البنات. زيدي موديلات فاتحة مصر ولد الطاليان اللي قلتي لي. هي les pantalons ديال ايطالي. شوفوا البنات السريولات راه عندي فيهم العدد، ها هما بعناهم ب 250 درهم. هرس دكدك ديال ايطالي، هادو velours رائعين، غيبقاو لكم ب 170 درهم، بعناهم 250 درهم. La qualité ديالهم فنه البنات، شوف la qualité ديالهم رائعة. شوف شوفوا البنات السروال غزال، هذا لبسيه غادي يعجبك بزاف. باقي فيه le vert ال camel، بقات غير واحد ياك. عطيني la quantité. شوفوا البنات، شوفوا ليا السريويل شحال غزال، 100 ديال الطاليان البنات. الناس اللي غيسخفوا راه هرس دكدك والله العظيم. عطيني la quantité اللي بقات 170 درهم البنات، هادو غير خذوهم خطيرين جدا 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 جدا، شي حاجة واعرة هاد، شي حاجة ال top ديال ال top. يلا نزيدكم البنات un autre modèle. شوفوا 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 البنات، هادي غتبقى لكم 600 درهم. هادي البنات ديال الربيع، la marque لافيلينا، ها هي كانت ب 850 درهم، غتبقى لكم ب 600 درهم البنات. واعرة هادي لافيلينا البنات، هادي حتى هي غتبقى لكم 600 درهم، انا كنبيعها ب 850 درهم وراء الفطور يا حبايبي. شوفوا ما شاء الله على موديل، ها انتم البنات لافيلينا ب 600 درهم. يلا لافيلينا يلا 580 درهم، ماشي 850 ماشي 900، 580 درهم البنات، 580 درهم. Les tailles 46، les tailles 46. عطيني زيدني قالوا لكم تيلي دودو البنات، يلاه وصلوني دابا البنات. فيا بعناها ب 900 درهم، غتبقى لكم ب 530 درهم. ها انتم فيا البنات راه كتباع غالية، هادي بعناها ب 900 درهم، غتبقى لكم ب 500 درهم. يلا. هذا البنات بقات وحده بعناها حتى هي ب 850 درهم، غتبقى لكم ورا الفطور 430 درهم البنات. كلشي فيه الطايات. شوفوا فيا فيا قل من راس المال. ها هي البنات 430 درهم، 430 درهم. واللي بغى يجي ورا الفطور اجي اختي ليلى الحبيبة ديالي، مرحبا. البنات هادو شوفوا هاد les prix فقط في جديده، فقط في، كنقول لك les tailles حبيباتي، عاودي قولي لي les tailles. هادي آه. فيا فيا. آه. فيا فيا 46. 46 واعرة ديك فيا فيا 530 درهم. مساء النور مدام لطيفة الحبيبه. شوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هاد الموديل البنات كان ب 600 درهم، غيبقى لكم ناقص 50%، يعني 300 درهم، 300 درهم. شوفوا بالجين شي حاجة واعرة يا البنات، 300 درهم. تركيا، تركيا ب 300 درهم. مساء النور. الله يهدي ما خلق اختي، الله يهدي ما خلق. سيروا تخدموا على ريوسكم واجتهدوا واجتهدوا باش توصلوا. انا راني جيت بعيدة عليكم اختي، انا غنمشي نحل شي محل في الدرب ولا في شي بلاصة بعيدة كاع على كازا. شوفوا البنات، شوفوا ليا هذا الموديل شحال غزال. هذا غيبقى ب 600 درهم، هذا غيبقى ب 600 درهم. هذا كان ب 850 درهم، غيبقى ب 600 درهم البنات. ليلى الحبيبة ها انتم ديال الجين واعرة 300 درهم. شوفوا يا البنات هذا غيبقى ب 600 درهم. هذا فيه الجين وفيه ال rose. واحد السيدة في اكادير كانت باغا البنات لافيلينا، لافيلينا، لافيلينا فيها ال rose وفيها le vert، 680 درهم. فاتي شكون اللي غيقابل ليا في مكناس؟ 680 درهم البنات. شي حاجة غزاله هادي راه خاصها تباع ب 800 لانها غالية البنات. لافيلينا 680 درهم. داليدا يا داليدا يا داليدا، ها هي داليدا اختي 3 pièces ياكي، 3 pièces، ثلاثة القطع، ثلاث قطع. كانت ب 1200 درهم البنات، كانت ب 1200 درهم، غتبقى لكم ب 499 درهم. داليدا 3 pièces واعرة. واش 3 pièces؟ 2 pièces البنات. خذوا هاد اللبسه بعدا خطيرة، هادي كتجي كتحمق في اللبسه. 599 درهم عوض 1200 درهم. هادي داليدا يا داليدا. شوفوا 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 الحماق ديال داليدا. هادي البنات كانت هي ب 980 درهم. باش كانت داليدا 980 درهم يا البنات، غتبقى لكم ب 600 درهم. وراء الفطور نفعل ما نشاء. مرحبا بفاتي. البنات اعطيني خويا عيط لي على ال chargeur معاش غيجي. البنات ثمن جد مشجع. ورا الفطور فطروا صليو اجيو البنات. هذه غتبقى لكم ب 600 درهم ياك، قلت 600 درهم. داليدا يا داليدا، هاك داليدا 3 pièces كانوا ب 1400 درهم. شوفوا البنات داليدا كانت ب 1400 درهم، ثلاث قطع حبايبي، ثلاث قطع. غتبقى لكم هذه ثلاثة البياسات اقل من ثمن الجملة. شوفوا شحال الثمن، غتبقى لكم ب 750 درهم. هذه كانت ب 28000 ريال، كلشي تيبيعها ب 28000 ريال. شوفوا البنات كتحمر، غتبقى لكم 750 درهم. سمعوا اللي بغات تبرع 750 درهم يا البنات، 750 درهم. لا alors شوفوا البنات هادشي اللي بقى فيهم بعناهم 330 درهم، بعناهم 330 درهم ناقص 50%. فنين هادو البنات. شوف اوندا كيجيو مع الجينات كيتلبسوا في ال printemps واعرين. شوفوا كبيدات ديال كاين هادو، ها انتم 1 2 3 4 5 غزالين هادو البنات. خذوهم على تيشيرت كيجيو فنين فنين فنين. فين واحد تيشيرت فيه زوينات ديال الطاليان؟ بياسه من كل موديل. الله يعطيك يا ربي. شوفوا البنات وحق الله العظيم ثلاثة الحوايج ما كاينش محسن من الصحة والسلم وراحة البال. الصحة وراحة البال والسلم، تعيشي في السلم، ما تخاصمي مع حد، ما تادي حد، ما تاديوش الناس البنات. وياكم شتو التحراش راه كتاديو فيه الناس. واخا كاين الناس اللي قويين بحالي انا راه ما نتسوقش اللي كيحرش عليا. شنو اللي كيحرش عليا راه غير كيزيد يموتيفيني. شي نقول لكم واحد جوج كلمات خذوها من عندي. شي داك ال fournisseur اللي غادي تمشي انت تحرشي عليا فيه وانا ما دايرة ليه حتى شي حاجة،. اقسم لك يمينا ولو ما يعطينيش السلعة يا تنجيب سلعته. وهاد الايام المباركة عند الله، يا تنجيب سلعته كيف باش ما بغات تكون، ونبيعها باقل ثمن باش كيبيعها هو الا ما حشمتوش. شتي ديك السلعة اللي انت مشيتي غتحرشي عليه داك ال fournisseur، ولو هو حيت عارفني ال fournisseur انا كيفاش داير وعارفني كنبيع وكنربح، ما يمكنش ما كنربحش. انا من الناس اللي كنقول لكم كنبيع وكنربح، ولكن ما يمكنليش نربح 150 200 درهم في السلعة اللي انا غير جوج خطوات غنجيبها، ما يمكنش. ما يمكنش نربح 50 درهم، غنربح 70 درهم، غنربح 40 درهم، تيشيرتات غنربح فيهم 30 درهم، 20 درهم، هذا هو الرباح، حيت كنجيبو la quantité. اما تلزمي عليا وتمشي تحرشي والله تنجيبها ونفقسك في ال live ونهزها ونبيعها بداك راس المال، بداك الثمن باش شريتها. يلا سيري قلبي عليا كيفاش جبتها. نعم. راك تهضري مع ام صابرين. انا ما كنظلم حد، ولكن ما كنبغي حتى شي واحد يجي اختي بقى يحرش عليا. شوفوا انا في التجارة ما كنرحمش الناس اللي كيتضادوا معايا. انا ما يجي شي واحد يبقى يتمالغ معايا ولا يبدا يلعب معايا. سيري حرشي تتعياي وشوفيني واش غنجيب ولا ما نجيبهاش، وديك الساعة ضد غتمشي نبيع بداك الثمن باش تجي يضرك راسك. حشومه تبقاو تحرشوا على الناس، حشومه. بيعوا وشوفوا وبغيو الخير الناس، شجعوا البنات الصغار. دابا génération اللي طالعه باغا تبيع وتشري، حبوهم في التجارة. انا من الناس اللي كيحبب الناس في التجارة. شي وحده اللي كتكون divorcée ولادها تنقول لها جي تخدمي تجارة زويونه. شي وحده اللي ما لقاتش شي خدمة اللي عندها قارية شي ديبلوم في واحد ال filière ولا دير، كنقول لها ديري التجارة. انا ما كنغيرش، انا ما فياش السم، كنبغي الناس تخدم على راسها. ولكن ما تمشيوش تحرشوا، راه ما تصوروا مني والو، ما عندكم ما تصوروا مني. هذوك ال fournisseur يقول لك عليا انا كي دايرة. شوفوا البنات هذا موديل رائع حتى هو اليوم غيطيح لكم solde خطير، اخطبوط. والله العظيم البنات راه غير شوفوا راه تتخبوا الماء في الرملة، والله ما تصوروا مني شي حاجة انايا في البيع والشراء. انا نهبلكم ونحمقكم ونخرج لكم المخ ديالكم من بلاصتو لما فتونيش عليكم، مخكم يخرج بالتفكير فين او تابعيني. معاش غتطلع live، معاش غدير، شنو لبسات، من جابتها، مالكي اختي، مالكي اختي، مالكي، بردي اللعب وجلسي للارض وتراكاي وقولي الارزاق مصافه والبيبان، وسيري اختي خدمي كل ما اجتهدتي ربي غيعطيك. تحرشي عليا انا تحبني انايا. شدي. شوفوا البنات، شوفوا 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 شوفوا، هذه بعناها solde ب 480. ها انت اختي اليوم 400 درهم ورا الفطور. اليوم اللي لابسه اختي كانت ب 800 درهم 3 pièces. شوفوا le pull كيجي طويل، غتبقى لكم اليوم ب 480 درهم، اقل ثمن في العالم. عزيز عليا الضحك والنشاط اختي، ولكن اللي يا ويلو يا سواد ليلو. الحبيبات الفنات، وما عزيزش عليا نظلم وما كنبغيش اختي والله حتى كنسمح في حقي بعض المرات، كنسمح في حقي كنقول معليش، كتجيني الفرصة فين نرد لشي واحد ولا نرد ليه الصاعين وكنقول معليش. قالت لكم واخا تحرش عليه هذاك اللي مشات عنده راه صاحب نور الدين، غيمشي يدي ليه شي امل لبنته. حسبتك تسلطت صافي، قول لي سير جيب بعدا، جيب شي صايب فطور. راجلي ضربته النفس عليا، قال لك هذاك راه صاحبي. يلا يا البنات 400 درهم. ها انتم لويزا اللي ما كيبيعش شي واحد ب 400 درهم. ها هي اختي، ها هي، ها هي 400 درهم. شتو العبايات قسما بالله وما تفوتوني عليكم، يا تندير لهم 200 درهم و150 نبيعهم باقل من راس المال. سمعتوني؟ العبايات دوك العبايات اللي كتحرشوا نبيعهم انا ب 200 درهم. ها انتم البنات شوفوا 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 لويزا، لويزا اليوم ورا الفطور 400 درهم، فيها حتى la taille 50 44 46 48 50. لويزا والله ما كنفقس راسي انا، غير كنجاوبهم حيت انا عارفهم كيتفرجوا فيا. هذاك الشيء كله غنجيبو وغنبيعو باقل من داك الشيء اللي نتوما ما بغيتونيش نبيع به، غنزيد نقص. هذا الشيء اللي عطا الله، كلشي عند ايمان. يلا البنات لويزا الواعره الفنه 400 درهم، والاثمنه خاصة بام صابرين اختي. هاد الاثمنه ما تقولوش ليا هنا ولا هنا ولا هنا، كازا وجديدة. صافي البنات شوفوا شوفوا هاد la marque دارك وين، دارك وين اللي كانت ب 850 درهم. شوفوا دارك وين غتبقى لكم البنات 580 درهم. هذه غير خذوها دار كوين 580 درهم البنات. دار كوين 580 درهم، موديل خطير جدا. هذا الموديل خذوه بدون تخمام، 580 درهم البنات. عطيني لا سير البنات، كلشي عندنا en promo، كلشي en promo. شوفوا la marque روزر، ها هي la marque روزر البنات، بعناها ب 800 درهم، اخر ثمن 800 850 باش خرجت هاد. يعني البنات غتبقى لكم اليوم بواحد الثمن خيالي، 480 درهم la marque روزر، 480 درهم. وراء الفطور، وراء الفطور نفعل ما نشاء في البضاعة، نبيعها برأس مالها ونحن حرين. شوف قال لك نور الدين بحالنا بحال الرباط. قول ليه سير بحالك. وراء الفطور نفعل ما نشاء، نطيح الأثمنة ونهبل الحسادة. أيها المحرشات والمحرشين، أجلين دايزر غيخرج لكم، الكل سوف يلبس تركيا والعبايات بأقل ثمن. انت اللي كترجعي لنا ال moral انت حبيباتي. شوفوا تبارك الله ما شاء الله على لبسه شحال واو، يا سلام، كلشي اليوم promotion. شوفي فيا فيا اللي كانت كتباع ب 800 ولات ب 480. اويلي شنو هي هادي؟ ناري قفرتها، ناري قفرتها، 480 درهم. فيا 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 ما كاينش اختي، الواتساب ديالها مغلوق، ايمان كتغلق الواتساب. 480 عند ام صابرين، وتفقسوا وموتوا وتفقسوا يا المفقوسين. ها انتوا البنات شوفوا 430 درهم من 650، 430 درهم. اجي اختي ليلى دابا باقا 430 درهم يا لوليتا. شوفي اختي البنات la marque لويزا ب 430 درهم حبيباتي. غير اللي ما بغاش، غير اللي ما بغاش يتبرع. شوفي يا اختي انها ام صابرينا تدقدق الاسعار في المغرب، يا سلام. ها انتم البنات 430 درهم، موديلات ديال la Turquie كبيدات ديال اللي كانوا ب 650 درهم. شوفوا لي les pantalons، غير اللي ما بغاش تبرع. وراء الفطوري كلشي كاين في الرباط. صافي البنات شي حاجة واو de chez واو. مهدي جيتي؟ مهدي عافاك جيب لي هذا. سيري يا الهام، هادشي بحالك d'accord. هادي هادي هادي. يلا البنات شوفوا غير اللي ما حبش اللي ما بغاش، هادو كانوا ب 700 و 800 درهم، les tailles كلهم كاينين، غيبقاو لكم اختي اليوم وراء الفطوري. شوفوا الاثمنه اللي غندير لكم. شو هادشي؟ ثمن الجملة بصحتكم، ثمن الجملة، ثمن الجملة. انا صايمه كنقول الصراحة، وحتى ملي ما كنكونش صايمه كنقول الصراحة. انا مستحيل نكذب على كلياناتي وبالسيف على عنق البنات. شوف موديلات رائعين وراء الفطوري، هادو 700 درهم، غنقص لكم اليوم 150 درهم تاع réduction مع ام حقيقة. هادي انا خاصني ال IRT باش تقول لكم مع ام صابرين مش حتقدر تغمض عينيك ولا تسد اذنيك. 550 درهم اختي. وراء الفطور نفعل ما نشاء، نطيح الاسعار. اختي فاتي الحبيبة. يلا البنات شوفوا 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 لويزا، لويزا اليوم وراء الفطوري 400. هذا الموديل غيبقى لكم ب 449 درهم، لان البنات انا شاريه غالي وما ساخياش بيك. تصاحبيني سخيت بك اختي، والله ما سخيت بك حبيبه ديالي، ولكن ما عندي ما ندير اختي. الرباخه 450 درهم. سمحي لي يا الحبيبة، عافاك لما سمحي لي. 450 درهم وراء الفطور سوف اسخف التجاري. وراء الفطور شوفوا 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 الهبال ديال الهبال ديال الهبال ديال الهبال. يا سلام عليك يا ام صابرينا، ما شاء الله تبارك الرحمن. لقد مرمدت الاسعار حيت حرشوا عليا. الفطور واجد اختي صوفيا، طبله مسربيه اختي، كاينه الحسنيه اختها في الدار. اللي بغيتي اختي شوف فطروا معايا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا موديل رائع. الطايات الصغار كاينين، عطيني شي حاجة فيها الطايات الصغار. البنات هاد الموديلات الواو هادو شحال بقى فيهم اختي هادو؟ انت مهدي باقي فيهم. شوفوا هادو كيجيو مع الجينات واعرين البنات. عطيني الجين، عطيني الجين. شوفوا شوفوا عطيني الجين. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا هادو واعرين، غير جيو خذوهم. هادو بعناهم مصولدين ب 330 درهم، ضروري غنقص لكم ورا الفطور. كاين هاد اللون وكاين le gris. عطيني الجين. كلشي اليوم رباخه ورا الفطور، كلشي غيتبرع، ما كاينش شي وحده اللي غتدخل مع داك الباب وما غتشكرنيش. الهام اي حاجة خش. هاك هاك ها انتم البنات، كاين هاد اللون وكاين هاد اللون le gris، يجيو مع الجيلات فنين. يلا ورا الفطور البنات كلشي هرز هرز داك. شوف جينات خطيرين هادو، هادو هما الجينات اللي مولاهم حرشوهم عليا. هادو يلا يا البنات، je l'ai pris chez ايمان بالصحة والراحة. ها انت حبيبه، ها حبيبه، ها انت تركيا كانت ب 650 غتبقى لك ب 280 درهم. 280. مهدي دوز ليا ديك البلاصة. اش مهدي اش 280 درهم l'ensemble اختي ديال الجين ديال تركيا 280 درهم. اري السيرفيتات اللي كاينين تمايا راهما وراك. هادو ها البنات كلشي اليوم هادو كانوا ب 1100 تما غيطيحوا لكم اليوم اختي في الاثمنه. بومبادور، بومبادور، la marque بومبادور. هادو كلشي رباخه اليوم ان شاء الله. ما كايناش 1100 وما كايناش 950 وما كايناش 900. وتعالوا سمعي شنو غنقول لك. ما كايناش، ما بغيتش 900 بومبادور. بومبادور اليوم غتولي بونكادور. لكن البنات هادو بعناهم ب 600 درهم، ياك بعناهم 600 درهم. شوفوا موديل رائع البنات، بعناهم 600 درهم. شوفوا البنات 600 درهم غيبقاو لكم اليوم ديال تركيا ورا الفطور ب 330 درهم. 330 درهم. فين السروال هذا؟ 330 درهم غير اللي ما بغاش تبرع اليوم. 330 درهم قالت لكم سناء بشاخ. اليوم الرباخه ديال بصح. اليوم je suis désolée، désolée les fournisseurs et les تجار، désolée parce que vous m'avez monté le شنو هي الشعنونيه، الشعنونيه. زيدوني الموديلات، زيدوني الموديلات. لي ديك لويزا دوك les ensembles ديال الصايا. فتيحه عاودوا فتيحه. البنات هادي la marque داليدا كانت ب 800 درهم. شوفوا الحبيبات ديالي كانت ب 800 درهم غتبقى لكم ب 550 درهم. وسيروا سولوا دوروا العالم وما فيه، شوفوا واش كاين هاد الاثمنه. انا مثلا نقول لكم دوروا العالم وما فيه، شوفوا شي واحد غادي لكم هاد الشيء درت لكم انا اليوم 550 درهم. شوفوا البنات هادو بقاو جوج حبات ديال la marque فيا فيا. هادو اللي باعهم في ال solde باعهم ب 550 درهم، اللي باعهم في ال solde اليوم غنبيعوا لكم ب 400 درهم. ها 400 درهم l'ensemble البنات، 400 درهم. الثمن ديال le rose. غير جي اختي وتصايب معاك ماشي مشكل. منتهى الدقديق، منتهى التهراس والدقديق. منتهى التهراس والدقديق. البنات اللي باغا les robes ديال تركيا la marque ميكس غالا، شوفوا كانوا ب 700 درهم غيبقاو لكم اختي ب 280 درهم. شوفوا les robes واعرين ديال la marque ميكس غالا البنات اللي بغات تفركس 280 درهم البنات. هذه لا، هذه ماشي ميكس غالا، هذه هي هذه فيهم les tailles البنات. شوفوا les robes هاك 280 درهم البنات، كسيوات فنين ديال la marque ميكس غالا البنات. même pas le prix باش انا شارياهم، يعني مخلصة الشحن ومخلصه عليكم شحال من حاجة. كيجيو فنين هاد les robes 280 درهم البنات. شوفوا الكبيدات ديالي السويته اللي كانت ب 480 درهم غتبقى لكم البنات اليوم ب 280 درهم. تفرشيخ. شوفوا السويته ديال la Turquie 280 درهم السويته. ها هي البنات لويزا فيها les tailles كاملين غتبقى لكم ب 249 درهم. فيها العدد البنات. هذه غزاله مع pantalon fiscal، 280 درهم، هذه 250 درهم. شوف شوفوا شحال فنه لويزا البنات، 250 درهم حبيباتي. هادو اللي بقى عندنا كلشي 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 270 درهم، اللي بقى عندنا 250 درهم ورا الفطور. يلا تركيا، اري الموديلات، اري البيضاء. 250 درهم ورا الفطور. هذا هو اليوم العالمي للمراة المغربية ديال اليوتيوب، 250 درهم. ما حبيتش هذيك 250 270، ديرها يلا ديرها وسير دير هناك 250 درهم. اللي كيحرض عليك ما عارفش انه كيزيد يحميك، هذا هو المشكل، هذا هو المشكل. يلا bye bye. شكون اللي غيخدم ورا الفطور؟ يلا سير. 250 درهم البنات. شوف يلا تفطر معايا هنا، 250 درهم. les tailles كلهم كاينين، والسلعه ديال تركيا اختي، تركيا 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 تركيا. 250 درهم وراء الفطوري. نفس السلعة راه كاينه في جديدة البنات وكاينه في الرباط، les mêmes prix. انا هكا بغيت، انا بغيت نبقى غادية على هاد المنوال، هكا غادا على هاد المنوال. شوف راسي فين غنخرج. 250 درهم هكا. à quelle heure l'ouverture اختي؟ شوفي مع 9 ياك المهدي؟ 9 ونص. 9 ونص، 9، 9 ونص تلقايني هنايا، 9 تلقايني انا هنا اصلا 9. عندك يديا. ها انت حبيبه ديالي، كلشي رباقه. les doudounes البنات، الجديد في les doudounes. هاي les doudounes، فيهم les doudounes البنات. السريولات ديال la maille، السريولات ديال la maille كانوا ب 220، غيبقاو لكم ب 130 درهم. السريولات la maille 130 درهم. عطيني هادو، عطيني هادو. هادو اللي بقى عندنا بعناهم ب 420 درهم البنات. هاك هادو اللي بقى عندنا البنات بعناهم ب 420 درهم. شوفوا هادو فنين، باقي البرد اختي وباقي الكز. هادو غزالين over البنات، شوفوا كيحمقوا، عرفتوا سخيخنين. بعناهم ب 420 درهم، غيبقاو لكم البنات اليوم وراء الفطور ب 230 درهم. ربي يحفظك لنا. 230 درهم، كيلبسوا حتى la taille 50 البنات. البوكلات ديالو من الداخل واعر، 230 درهم البنات. اختي البنات مشاو غيفطروا، ما كاينش les commandes دابا. Les commandes ان شاء الله ورا الفطور. يلا البنات، تبارك الله كاينه سلعه واعرة واعرة واعره. اجي عطيني هذا الشيء، اجي. ها انتم البنات، شوفوا شوفوا شوفوا، كانوا ب 700 درهم، كانوا ب 700 درهم البنات. شوفوا شحال فنين، غيبقاو لكم ب 430 درهم. les doudounes ديال تركيا، الماركة الخطيره. شوف 430 درهم البنات، هادو ديال 230 درهم. ها اللوينات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله العدد. هاد ال solde غيبقى اختي toute la semaine. يلا غنعطيكم اسبوع اسبوع. شوفوا شوفوا لي اللوينات، تبارك الله 200، والله العظيم البنات الى شوفوا فابور هذا 230 درهم. عطيني اخويا التليفون. 230 درهم البنات. ال live malheureusement درتو غير في هذا، غنديرو live اخر بالليل. شوفوا البنات، شوفوا الحبيبات ديالي، هذه غتبقى لكم كانت ب 600، 550، غتبقى لكم 330 درهم البنات. شوف شوفوا 330 درهم، موديل خطير، دودونا بالجين ديال تركيا، فابور 330 درهم البنات. فرحتينا، ربي يفرحك، مرحبا. شوفوا البنات، هذه بقات وحده، هذه بقات وحده البنات. شوفوا بياسه اللي بقات، la taille S، 250 درهم. ها هي 250 درهم ديال تركيا، la taille S هذه 250 درهم البنات، اقل من ثمن الجملة باش مقيومه. شوفوا و vrai، ماشي كذوب، vrai. انا عندي ال vrai اختي، ما عنديش الكذوب. نعم اخويا. ها البنات، هذا الموديل تبارك الله ما شاء الله، 3 pièces ب la veste ديالو، كان ب 550 درهم، غيبقى لكم اليوم ب 370 درهم. واعر. شنو بغاني؟ اشنو بغيتينا نور الدين؟ العام. الو الو، سير. البنات عافاكم البنات، هاد ال solde غيبدا من ورا الفطور، يعني اللي خدا شي حاجة بنهار راه الثمن ورا الفطور كاين ثمن اخر. يلا البنات، فينكم يا المحرر؟ يلا صافي سير. عطيني الجيليات، هذاك الجيليات، عطيني الجيليات البنات. الجيليات واعرين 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 واعرين. ورا الفطور غندير لكم هادو، كلشي كيبيعهم 600 درهم، كلشي كيبيعهم 600 درهم. غندير لكم واحد الثمن ديال تركيا، غنوريكم الموديل. تجروا لي السانته ديال الجيليات. عرفتوا الجيليات البنات فابور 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 ولا الفطور غير اللي ما بغاش. جر ليا ال ceinture ديال الجيليات البحراوي الله يحفظك. الجيليات يا البنات les ensembles اللي اختي هازه عافاك. فين هما اختي؟ فين هما؟ راه شحال من حاجة داز. غنقطع ال live وغندوزو ل deuxième partie.